سبع لاعبين انحجبت وتجمدت ارقام قمصانهم وما حد راح يلبسهم للابد. اول واحد هو الاسطورة الارجنتيني مارادونا ويا نادي نابولي، انحجب رقمه الرقم 10 بسنة 2000. وقبل كم يوم ظهر دي بروين بتدريبات نادي نابولي لابس الرقم 10، فصارت ضجه مو طبيعية من الاعلام والجمهور. فطلعوا نادي نابولي ودي بروين واعتذروا للجمهور وقالوا هذا فقط كان بالتدريبات، اما بالمباريات الرسمية راح يلبس الرقم 11. واللاعب الثاني الاسطورة الهولندي يوهان كرويف ويا نادي اياكس، وحجبوا رقمه الرقم 14 تكريما له. واللاعب الثالث الاسطورة الايطالي فرانشيسكو توتي ويا نادي روما، وحجبوا رقمه الرقم 10 تكريما له والوفاء للنادي. واللاعب الرابع الاسطورة الارجنتيني خافير زانيتي ويا نادي انتر ميلان، وحجبوا رقمه الرقم 4 بسنة 2014 تكريما له. واللاعب الخامس الاسطورة الايطالي باولو مالديني ويا نادي اي سي ميلان، وحجبوا رقمه الرقم 3 تكريما له. واللاعب السادس الاسطورة الالماني بيكن باور ويا نادي بايرن ميونخ، وحجبوا رقمه الرقم 5 تكريما له. واللاعب السابع والاخير دييغو جوتا ويا نادي ليفربول، حجبوا رقمه الرقم 20 بعد وفاته تكريما له. وهاي الارقام هذني كلهن ما حد راح يلبسهن بعد للابد.